السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم في فيديو جديد، واليوم إن شاء الله بنتكلم عن ضغط الهواء في التواير. نبغى نتكلم شو فوائد تخفيف ضغط الهواء في التواير وليش الناس يخفون الضغط. فأول شيء بنكلمكم عنه التاير نفسه. التاير مصنوع من ربل ومن داخل فيه هواء. الهواء يحافظ على شكل التاير، فإذا ما كان في التاير هواء التاير يصير مرن فيتحرك وينسدح، يعني ينبسط على الارض فما تشوفونه جامد. اما يوم يكون معباي هو يكون وايد جامد، بالضبط مثل البالونه، كل ما عبيتوها هو اكثر استوت يابسه، اما اذا كان فيها هو شويه تكون لينه وتتحرك. السؤال اللي يطرح نفسه، كيف نخف الهواء من التواير؟ عندنا طريقتين رئيسيتين. اول شيء نجيب اي قطعه مثل سويتش الموتر او اي قطعه نحصلها شويه تكون مو بحاده، يعني شويه فيها طرف، وني نضغط على الولف داخل. فعندي الولف داخل واضغط عليه بس. هاي الطريقه تطلع هواء بس يكون بطيء، الهواء ما يطلع بسرعه. الطريقه الثانيه هي ان نطلع الولف اللي تو ضغطنا عليه برا باستخدام ابره الولف. فنستخدم ابره الولف حسب نطلع الولف برا ويطلع الهواء وايد اسرع. فشوفوا الحين هاي الطريقه الثانيه، ندخل الابره نثبتها على الولف ونلفها الين ما نطلعها برا. امسكوا الولف عدل حسب ما يطير، دائما خلوا ايدكم ويا الولف. طبعا ان نخف الهواء من التاير له فوائد عديده، منها اثنين مهمين. اول شيء السواقه تكون اريح، تكون ناعمه. يوم تمشون على شيء مثلا يابس مثل الحصى او في الرمله الموتر يختض، اذا تخفون الهواء يكون الموتر انعم. حسب نشرح هذا الشيء نعطيكم مثال. هاي الطابوقه، بنمشي على هاي الطابوقه بتاير معباي 35 بي اس اي، وبنمشي عليها مره ثانيه بتاير فيه بس 10 بي اس اي. فبنبدا الحين وبنحط الطابوقه. اللي بنلاحظه ان التاير يوم يكون معباي بيوقف فوق الطابوقه وبيكون وايد يابس التاير، فيكون يعني الضربه تي قويه. لكن يوم بنخف الهواء من التاير بتلاحظون ان التاير كانه يغطي الحصى. فهذا اللي بنشوفه الحين. ثاني شيء هالشيء يساعد في ان التاير ما ينطر، لان الحصى ممكن تكون حاده، فاذا التاير معباي فل كانه بالونه معبايه فل تنقع بسرعه. فاذا خفينا الهواء يكون اكثر مرونه وبالتالي ما ينطر التاير. فخلونا نشوف في هذا المثال. بالنسبة للشارع نمشي على بي اس اي تقريبا بين ال 33 لل 40 بي اس اي. انا يوم اسويه في الجمس احط 37 قدام و33 ورا. دائما حاولوا تقريبا 4-5 بي اس اي فرق بين ورا وقدام، لان قدام عندكم الماكينه ففي وزن، في ثقل على التاير. ورا ما شيء وزن، فخلوا اللي قدام في بي اس اي اعلى. فتقريبا على الشارع 37 قدام زين، 33 ورا بعد زين. نفس القصة تكون على الكنكري. الكنكري نفس الشارع، إلا أنكم مثلا تنزلون شوي يمكن لين 29 أو 30، أقل شيء 28 حق الكنكري بعد زين. في الرملة اليابسة اللي تكون مثل هاي تمشون على تقريبا ضغط تاير 16 ل 25. الرمله اليابسه هي اللي الناس عاده مشوا عليها، فالرمله ما تكون وايد ناعمه هني بسبه الوزن اللي مشى عليها. 16 ل 25 بي اس اي بيكون وايد زين. الرمله الناعمه اللي مثل هاي نمشي من 10 ل 18 بي اس اي. 10 ل 18. ليش نمشي 10 ل 18؟ بقول لكم ليش. لان التاير يوم بيخف الهواء منه
بينبسط على الارض، بينبسط على الرمله، فهالشيء بيعطيه تراكشن اعلى. ليش؟ الرمله اذا كل ما كانت المساحه اللي ياخذها التاير اصغر كل ما زاد احتمال انه يغرز. مثلا بصبعي اذا بنزل صبعي في الرمله ينزل تحت، زين؟ لكن اذا حطيت ايدي كامله مساحه اكبر ايدي ما تنزل. نفس الفكره بالنسبه للتاير، فهذا اللي الحين بنراويكم اياه. اول شيء بنحط الموتر في السنجل وبنحاول نتحرك في هاي الرمله الناعمه. بنلاحظ ان الموتر ما بيتحرك او بيغرز. عقب بنربخ على التواير لين تقريبا 15 بي اس اي وبنجرب مره ثانيه، بنشوف كيف بيتحرك الموتر ولا ما بيتحرك، وشو الفرق بينه وبين اول مره يوم كان التاير معباي. الحين التواير 35 بنجرب فيها. الحين ربخنا على التواير وخفينا الهواء وبنجرب نمشي سنجل وبنشوف بيمشي الموتر ولا بيغرز. اذا بيغرز نفس قبل ولا اقل عن قبل. خلونا نشوف. اذا سايرين مكان فيه حصى مثلا هني، خلوا الضغط مال التاير بين 16 ل 25 بي اس اي، نفس الرمله اليابسه تقريبا. وكل ما كانت الاحجار اللي موجوده يعني حاده اكثر وشي خفوا الضغط شويه اكثر. اوكي، فالحين خلونا نراويكم كيف بنصعد على هاي الاحجار. زين، اذا ما كانت رمله كانت طين، شو نسوي؟ الطين بعد ننزل ضغط الهواء من 16 ل 25 بي اس اي. زين، اذا كنا على شارع عادي مثل ما قلنا لكم، في الشارع البي اس اي يكون تقريبا 33 ل 37. زين، اذا كان الجو مغيم ونزل المطر، والله ما اظني بينزل مطر، بس اذا نزل مطر ان شاء الله ينزل مطر، شو تسوون؟ نزلوا البي اس اي تقريبا 5 لكل تاير، 4 ل 5 لكل تاير، لانه يوم بينفرش التاير على الشارع بيعطيكم تراكشن اكثر، فالتاير ما بيزلق في المطر يوم انتم على الدوار مثلا او على اليوتا. الحين مثل ما تلاحظون التاير مربخ عليه. التاير يمكن مربخ عليه ما هو مسوق فيه على الشارع بسرعه عاديه، دائما سوق سرعه اقل. ليش؟ لان في شيئين خطرين. اول شيء ان التاير ممكن يفسخ عن الرنج، فيطلع التاير عن الرنج وبتمشون على الرنج يمكن ينكسر او يخترب. ثاني شيء، حتى لو ما فسخ التاير عن الرنج، شو بيستوي التاير من داخل بيخترب. انتم ما بتشوفون شيء من برا، بس من داخل بيخترب التاير. فدائما عبوا هو على طول، ولا تمشون اكثر عن 50 كيلو في الساعه والتاير مربخ عليه. وحاسبوا على اللفات، لا تلفون لفات قويه، خلوا لفاتكم خفيفه، دائما خلوا لفاتكم خفيفه. يمكن حد يطرح سؤال، كم اكثر بي اس اي اقدر انزل له؟ لا تنزلون اكثر عن 5، و5 وايد نازل، يعني حاولوا تمون 10 وفوق، 12 وفوق، لا تنزلون تحت. هذا لسلامتكم طبعا اولا، وثانيا عسى بيكون استخدامكم افضل. الخطوه الاخيره هي ان نني المحطه ونعبي تواير هو. فاول شيء واختار ضغط التاير اللي ابغيه. انا ابغي حق التاير اللي ورا 33. اخذ الهوز مال التاير واحطه على الولف، بس احطه عليه وتم راس لين يعبي التاير 33 بيطلع الجهاز صوت. هذا اللي عندنا اياه اليوم. واذا عندكم اي مقترحات، اي شيء ثاني تبون تشوفونه، اكتبوا لنا تحت في التعليقات وان شاء الله بنسوي لكم اياه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.